والتكاثر والكلام ده كله، الزرقان ده بيغمق جامد جدا جدا جدا. بنعرفه اللي هو ابتدى اللي هو ايه على شغل. ونعرف الذكور الكبيرة والإناث الكبيرة من ايه. الذكر الكبير بيكون فيه تحديقة في العين، بيكون تحديقة في العين مع كبار السن بتاعه. أما الذكر الصغير بيبقى العين سودة غامقة ما فيهاش زي الدايرة كده، اسمها تحديقة العين. هو كده ذكر كامل.